صلوا على الحبيب۔ الحزب السادس فی یوم السبت، ہفتے والے دن پڑھنے والا باب۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واعطہ الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ انک لا تخلف المیعاد۔ اللہم عظم شأنہ وبین برہانہ وابلج حجتہ وبین فضیلتہ وتقبل شفاعتہ فی امتہ واستعملنا بسنتہ یا رب العالمین ویا رب العرش العظیم۔ اللہم یا رب احشرنا فی زمرتہ وتحت لوائہ واسقنا بکأسہ وانفعنا بمحبتہ آمین یا رب العالمین۔ اللہم یا رب بلغ عنا افضل السلام واجزہ عنا افضل ما جازیت بہ النبی عن امتہ یا رب العالمین۔ اللہم یا رب انی اسألک ان تغفر لی وترحمنی وتتوب علی وتعافینی من جمیع البلاء والبلواء الخارج من الارض والنازل من السماء انک علی کل شیء قدیر برحمتک وان تغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات ورضی اللہ عن ازواجہ الطاہرات امہات المؤمنین ورضی اللہ عن اصحابہ الاعلام ائمة الہدى ومصابیح الدنیا وعن التابعین وتابع التابعین لهم بإحسان الى یوم الدین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم رب الارواح والاجساد البالیۃ اسألک بطاعة الارواح الراجعہ الى اجسادها وبطاعة الاجساد الملتئمہ بعروقها وبکلماتک النافذۃ فیہم باخذک الحق منہم والخلائق بین یدیک ینتظرون فصل قضائک ویرجون رحمتک ویخافون عقابک ان تجعل النور فی بصری وذکرک باللیل والنہار علی لسانی وعملا صالحا فارزقنی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وبارک علی سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم۔ اللہم اجعل صلواتک وبرکاتک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما جعلتها علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ وبارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ عدد ما احاط به علمک واحصاہ کتابک وشہدت به ملائکتک صلاة دائمة تدوم بدوام ملک اللہ۔ اللہم انی اسألک باسمائک العظام ما علمت منها وما لم اعلم وبالاسماء التي سمیت بها نفسک ما علمت منها وما لم اعلم ان تصلی علی سیدنا محمد عبدک ونبیک ورسولک عدد ما خلقت من قبل ان تکون السماء مبنیۃ والارض مدحیۃ والجبال مرسیۃ والعیون منفجرۃ والانہار منہمرۃ والشمس مشرقۃ والقمر مضیئا والکواکب مستنیرۃ والبحار مجریۃ والاشجار مثمرۃ۔ اللہم صل علی سیدنا محمد عدد علمک وصل علی سیدنا محمد عدد حلمک وصل علی سیدنا محمد عدد کلماتک وصل علی سیدنا محمد عدد نعمتک وصل علی سیدنا محمد عدد فضلک وصل علی سیدنا محمد عدد جودک وصل علی سیدنا محمد عدد سماواتک وصل علی سیدنا محمد عدد ارضک وصل علی سیدنا محمد عدد ما خلقت فی سبع سماواتک من ملائکتک وصل علی سیدنا محمد عدد ما خلقت فی ارضک من الجن والانس وغیرہما من الوحش والطیر وغیرہما وصل علی سیدنا محمد عدد ما جرى به القلم فی علم غیبک وما یجری به الى یوم القیامہ وصل علی سیدنا محمد عدد القطر والمطر وصل علی سیدنا محمد عدد من یحمدک ویشکرک ویہللک ویمجدک ویشہد انک انت اللہ وصل علی سیدنا محمد عدد ما صلیت علیہ انت وملائکتک وصل علی سیدنا محمد عدد من صلی علیہ من خلقک وصل علی سیدنا محمد عدد من لم يصلی علیہ من خلقك وصل على سيدنا محمد عدد الجبال والرمال والحسى وصل على سيدنا محمد عدد الشجر وأوراقها والمدر وأثقالها
وصل على سيدنا محمد عدد كل سنة وما تخلق فيها وما يموت فيها وصل على سيدنا محمد عدد ما تخلق كل يوم وما يموت فيه إلى يوم القيامة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد السحاب الجارية ما بين السماء والأرض وما تمطر من المياه وصل على سيدنا محمد عدد الرياح المسخرات في مشارق الأرض ومغاربها وجوفها وكبلتها وصل على سيدنا محمد عدد نجوم السماء وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في بحارك من الحيتان والدواب والمياه والرمال وغير ذلك وصل على سيدنا محمد عدد النبات والحصى وصل على سيدنا محمد عدد النمل وصل على سيدنا محمد عدد المياه العذبة وصل على سيدنا محمد عدد المياه الملحة وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك على جميع خلقك وصل على سيدنا محمد عدد نقمتك وعذابك على من كفر بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصل على سيدنا محمد عدد ما دامت الدنيا والآخرة وصل على سيدنا محمد عدد ما دامت الخلائق في الجنة وصل على سيدنا محمد عدد ما دامت الخلائق في النار وصل على سيدنا محمد على قدر ما تحبه وترضاه وصل على سيدنا محمد على قدر ما يحبك ويرضاك وصل على سيدنا محمد أبد الآبدين وأنزله المنزل المقرب عندك وأعطه الوسيلة والفضيلة والشفاعة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إني أسألك بأنك مالكي وسيدي ومولاي وثقتي ورجائي أسألك بحرمة الشهر الحرام والبلد الحرام والمشعر الحرام وقبر نبيك عليه السلام أن تهب لي من الخير ما لا يعلم علمه إلا أنت وتصرف عني من السوء ما لا يعلم علمه إلا أنت. اللهم يا من وهب لسيدنا آدم سيدنا شيثا ولسيدنا إبراهيم سيدنا إسماعيل وسيدنا إسحاق ورد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب ويا من كشف البلاء عن سيدنا أيوب ويا من رد سيدنا موسى إلى أمه ويا زائد سيدنا الخضر في علمه ويا من وهب لسيدنا داود سيدنا سليمان ولسيدنا زكريا سيدنا يحيى ولسيدتنا مريم سيدنا عيسى ويا حافظ ابنة سيدنا شعيب أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى جميع النبيين والمرسلين ويا من وهب لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة والدرجة الرفيعة أن تغفر لي ذنوبي وتستر لي عيوبي كلها وتجيرني من النار وتوجب لي رضوانك وأمانك وغفرانك وإحسانك وتمتعني في جنتك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ما أزعجت الرياح سحابا ركاما وذاك كل ذي روح حماما وأوصل السلام لأهل السلام في دار السلام تحية وسلاما. اللهم أفردني لما خلقتني له ولا تشغلني بما تكفلت لي به ولا تحرمني وأنا أسألك ولا تعذبني وأنا أستغفرك. اللهم أفردني لما خلقتني له ولا تشغلني بما تكفلت لي به ولا تحرمني وأنا أسألك ولا تعذبني وأنا أستغفرك. اللهم أفردني لما خلقتني له ولا تشغلني بما تكفلت لي به ولا تحرمني وأنا أسألك ولا تعذبني وأنا أستغفرك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك المصطفى عندك يا حبيبنا يا سيدنا محمد إنا نتوسل بك إلى ربك فاشفع لنا عند المولى العظيم يا نعم الرسول الطاهر. اللهم شفيه فينا بجاهه عندك. اللهم شفيه فينا بجاهه عندك. اللهم شفيه فينا بجاهه عندك واجعلنا من خير المصلين والمسلمين عليه ومن خير المقربين منه والواردين عليه ومن أخيار المحبين فيه والمحبوبين لديه وفرحنا به في عرصات القيامة واجعله لنا دليلا إلى جنة النعيم بلا مؤونة ولا مشقة ولا مناقشة الحساب واجعله مقبلا علينا ولا تجعله غاضبا علينا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.
فأسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أسألك بما حمل كرسيك من عظمتك وجلالك وبهائك وقدرتك وسلطانك وبحق أسمائك المخزونة المكنونة المطهرة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك وبحق الاسم الذي وضعته على الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى البحار فانفجرت وعلى العيون فنبعت وعلى السحاب فأمطرت. وأسألك بالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه السلام وبالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام وعلى جميع الملائكة. وأسألك بالأسماء المكتوبة حول العرش وبالأسماء المكتوبة حول الكرسي. وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي سميت به نفسك. وأسألك بحق أسمائك كلها ما علمت منها وما لم أعلم. وأسألك بالأسماء التي دعاك بها سيدنا آدم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إسماعيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا داود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا سليمان عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا الخضر عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا اليسع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيك ورسولك وحبيبك وصفيك يا من قال وقوله الحق والله خلقكم وما تعملون ولا يصدر عن أحد من عبيده قول ولا فعل ولا حركة ولا سكون إلا وقد سبق في علمه وقضائه وقدره كيف يكون كما ألهمتني وقضيت لي بجمعي هذا الكتاب ويسرت علي فيه الطريق والأسباب ونفيت عن قلبي في هذا النبي الكريم الشك والارتياب وغلبت حبه عندي على حب جميع الأقرباء والأحباء. أسألك يا الله يا الله يا الله أن ترزقني وكل من أحبه واتبعه شفاعته ومرافقته يوم الحساب من غير مناقشة ولا عذاب ولا توبيخ ولا عتاب وأن تغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي يا وهاب يا غفار وأن تنعمني بالنظر إلى وجهك الكريم في جملة الأحباب يوم المزيد والثواب وأن تتقبل مني عملي وأن تعفو عما أحاط علمك به من خطيئتي ونسياني وزللي وأن تبلغني من زيارة قبره والتسليم عليه وعلى صاحبيه غاية أملي بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا رؤوف يا رحيم يا ولي وأن تجازيه عني وعن كل من آمن به واتبعه من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أفضل وأتم وأعم ما جازيت به أحدا من خلقك يا قوي يا عزيز يا علي. وأسألك اللهم بحق ما أقسمت به عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدحية والجبال علوية والعيون منفجرة والبحار مسخرة والأنهار منهمرة والشمس مدحية والقمر مضيئا والنجم منيرا ولا يعلم أحد حيث تكون إلا أنت وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كلامك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد آيات القرآن وحروفه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من لم يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله ملء أرضك
وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما جرى به القلم في الكتاب، وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلقت في 7 سماواتك، وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما أنت خالقه فيهن إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة، وأن تصلي عليه وعلى آله عدد قطر المطر وكل قطرة قطرت من سمائك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة.